اللهم يا حي يا قيوم يا قوي يا قادر يا ظاهر يا باطن يا ناصر يا معين إله الحق إن نواصي رجال أمننا على حدود بلادنا بين يديك وأمرهم لا يخفى عليك اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ونعوذ بك أن يغتالوا من تحتهم اللهم احفظهم اللهم أكرمهم اللهم ارفعهم من أعالي الجبال إلى أعالي الجنان اللهم ارفعهم من أعالي الجبال إلى أعالي الجنان مع الحبيب العدنان والصحب الكرام اللهم يا حي يا قيوم سدد رميهم وصوب رأيهم واحقن دماءهم وتقبل موتاهم في عداد الشهداء اللهم كما تسببوا في حفظ حدود بلادنا اللهم احفظهم بحفظك وتولهم برعايتك واكلأهم برعايتك يا رب العالمين اللهم تقبل موتاهم في عداد الشهداء يا سميع الدعاء إنك على كل شيء قدير.